عمركم شفتوا rims مثل هيك teddy bears على هوندا سيفيك؟ شو رأيكم بهيك rims؟ بتحطوا هيك rims على سياراتكم؟